السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الجولة في هذا المغازان ديال اكسيون اللي جابوا آلات ما كنتش شفتها عندهم من قبل. آلات بأثمنة جد مناسبة بحال هذه لاباري تاع بانيني كدير 15 اورو، بحال هذه ديال العصير الفواكه حتى هي تقريبا نفس الثمن، حتى هي 15 اورو و95. يعني ما غالياش. هذا نتاع الفواكه جابوه بالمناسبه ديال هذا الصيف. هذه حتى هي ديال البرتقال، هذه غير ديال البرتقال. هذه 3 في 1، هذه زوينه. نتاع كنت هذه هي اللي شريت، هذه تشوفوا معايا في الدار فاش خديتها. وهنايا نمشيو نشوفوا الطباسه في الالوان، بحال هذا كاين في الكحل، كاين في خضر فاتح. الالوان جميله جدا، فيهم الابيض، فيهم الخضر والاسود، بهم بالغرافي ديالهم. نتوما شوفوا هادو زعما بالنسبه للفطور كنحطوهم في الفطور ديال الصباح، نديرو فيهم لي طاغتين ديالنا مع الجبنه او شي، مكتوبه فيهم الفطور. هاد الالوان اللي عجبني هذا ديال بلو تيركواز، حتى هما كيصلحوا الفطور ديال الصباح باش كديري لي طاغتين ديالك. هنا هذا في الابيض، حتى هذا في الكري زوين، كيدير 3 اورو، 2 اورو 99. حتى هو فنيون، جا داكشي داير بحال الرخام. هنا كانوا هادو موردين، حتى هادو عندهم هادو لي طاس ديال لي سوب. هادو راه على شكل فنجان، هما ديال لي سوب ديال الحريره ولا الشوربه الحساء. هادو فناجين ديال القهوه، يعني طاقم مجموع فيه فناجين تاع القهوه، لي سوب، طباسه صغار طباسه كبارين. هما هادو موردين، كيدير 1 اورو 99. دوك هادو لي طاس ديال لا سوب حساء. هادو طباسه حتى هما، حتى هادو زوينين عجبوني، كيديروا الواحد اورو و 99. هادو ديال القهوه كيديروا اورو 73 تاع القهوه. هادو حتى هما شكل اخر وفيهم الوان. هادو كيصلحوا بزاف ديال الحوايج، حتى هما بحال بهم بالفناجين ديالهم. كاين هاد الفناجين بهم بالغرافي ديالهم، كيديروا 79 سنت. انا ملي كندخل الاكسيون راه ما نبغيش نخرج منه، راه اللون ينسيك في لون، واش تاخذ الابيض ولا البلو تيركواز. هو هذا هانتوما شوفوا، هذا كيدير 81 سنت بهم بالغرافي ديالهم. كاين فيهم حتى الاسود، زوين هذا اللون، هذا هو اللون المفضل ديالي، زوين. كيدير 81 سنت، ماشي غاليين به بالزليفه ديالو. فني الالوان جميله جدا. هنايا بحال هذا لون اخضر، هذا بلو، هذاك الاخضر، هنا اسود. حتى هذاك كاتبين زعما هادو يعني اطباق لفطور الصباح، لي طاغتين وفرماج كل واحد طبسيه. هنا كاين هادو في الابيض. هذا ليطاج ديال الحلويات، كيدير ما شفتش الثمن ديالو، ولكن هذا الثمن ديال 13.95 لهاد الطناجر.
الثمن ديال ديك الطاجيه كيديروا شي 5 اورو، ماشي غاليين، نتاع الحلويات. وهادو طناجر نتاع فيهم 24 سنتيمتر، والغراكه ديالهم ديال الزاج، وفيهم بهم بالمقالي ديالهم. كاين هادو جوج مقالي، جوج ديال الستيك ولا ديال الحوت، ولا جوج كيديروا ب 17 اورو و 95. فيهم 28 سنتيمتر، يعني وحده صغيره وحده كبيره، وحده فيها 24 سنتيمتر وحده فيها 28 سنتيمتر. كيتباعوا مجموعين بداك الثمن. هنا بهم بالمقالي ديالهم. كاين هاد المقالي هادي صغيره شريت منها، غادي نوريكم في الاخر ديال الفيديو المشتريات ديالي. هذه كدير 3 اورو 99، صغيره بزاف، كتصلح البيضه ولا جوج. هي هذه، شوفوا 16 سنتيمتر صافي. ولكن ما لقيتش في الطيفال. اول مره نشوف الطيفال جابوه في اكسيون، اول مره. هو هذا غادي تشوفوا. لا، هذه تاع غريل، هذه كدير 8 اورو، تاع ستيك ولا حوت ولا مصورين فيها ديال الشي، في 24 سنتيمتر، جايه كاري تبع هاد الطناجر، يعني نفس الشكل. هادو كيديروا 7 اورو 99، يعني 8 اورو. هادو طيفال، اول مره نشوف الطيفال جابوه في اكسيون، وكيعجبني الطيفال لان جوده، وخديت منهم. دابا نوريكم مشترياتي في اخر الفيديو. خديت منه. كاين ما كنعرفوا الطيفال ما استغناوش عليها، كنديروا بغرير، كنديروا كريب، كنديروا داكشي. علاش قررت ناخذ وحده فيهم 24 سنتيمتر وفيهم 28 سنتيمتر، والفرق في الثمن يلاه شي 3 اورو. قلت لي مالا ناخذ تاع 28 سنتيمتر. هادو عاديين، هادي 14 اورو 95. هادي تقيله ديال الستيك، كدير تقريبا 15 اورو. هادي الطفل الثمن ديالها بوحدو غادي نشوفوه مجموعين. هادي صغيره، ها هي 24 سنتيمتر، كدير 9 اورو 79. هي هادي فيها 24 سنتيمتر، والكبيره ديالها 28. فايته هي شويه في الثمن. هيا طيفال 24 سنتيمتر. نشوفوا الكبيره ديالها. هي هذه الكبيره ديالها، هي فيها 28 سنتيمتر، كدير 12 اورو 79. يعني بيناتهم تقريبا 3 اورو. ودابا نمشي نشوفوا الحوايج اللي شرينا. هاد البلاطويات حتى هما كانوا يتباعوا كيديروا شي 5 تقريبا 5 اورو، ما كاملاش، شي 3 اورو 99، يعني تقريبا 4 اورو. غادي نحلوهم ونشوفوا. هادو يعني كيصلحوا، كدير فوقهم الشموع، ولا كنقدموا فيهم، يعني نستعملوهم من شما بغينا، نديروا فيهم ديكورات ديال الشموع، او نقدموا فيهم كاس عصير ليماله ولا اي شيء. خديت منهم جوج، عجبوني بزاف، وشريت معاهم حتى الشموع. وهادو هما المكالي ديال الطيفال اللي خديت هذيك الصغيره ديال البيض. هذا حتى هو كنت خديته ب10 اورو. 10 اورو زوين. هذا عند حتى هو بزاف ديال الاستعمالات. باش ما بغيتي تستعمليه، كنت قدمت فيه البسطيله، راه في قناتي في فيديو
قدمت فيه بسطيله، نقدموا فيه بريوات ولا هاد الشؤون، ولا نديروه ديكور، نديرو فيه الشموع. هادو هما الشموع اللي شريت، هذا ديال الفانيلا، وهذا ديال كندرا. هذه اللي عجبتني بزاف، هاد الاعلى اللي عجبتني بزاف وحمقاتني، وماشي كاع هذه، شي 12 اورو، 3 في واحد، يعني تاع البيض وتاع لاسوب ونتاع الخضر، ولا حتى بعض المرات كطحن حتى اللحم. عجبتني بزاف، والثمن ديالها ما وصلش 13 اورو، شي 12 اورو وشي حاجه. غادي نحلها قدامكم، ها هو هذا الكتالوج ديالها. غادي ان شاء الله من عجبتني بزاف. يعني كانوا في ليدل كانوا جابوا واحد، يعني هي وحده ديال الخضره، لا هذه عجبتني، فيها 3 في واحد، 3 ديال الاستعمالات، عوض ما تكون عندك وحده ديال لاسوب، وحده ديال البيض، وحده ديال الخضر، هذه فيها 3 في واحد. عجبتني بزاف، الثمن مناسب، 12 اورو وشي حاجه، يعني ما كاملاش 13 اورو. راهم في اكسيون، راهم باقيين، الا مشيتو ان شاء الله تلقاوهم، راهم باقيين، كانوا بزاف. هذه الطيفه اللي شريت، شوفوا هذه صغيره صغيره، كتجي فيها بيضه ولا شي حاجه، فيها 16 سنتيمتر. هذه هانتوما تشوفوا، هذه باش هذا كنت كنظنو صغير مي كبير، داك الكاس ديالها كبير بزاف. وهادو شريتهم تاع كيديروا فيهم لي كلاص، راني قدمت فيهم لي كلاص في قناتي، فيديو سابق عندي في القناه قدمت فيهم لي كلاص، بزاف نقدموا فيهم لي كلاص، كيجيو بزاف زيتون او فرماج، او علاش ما بغينا نستعملوهم. عجبوني هاد البلاطويات بزاف. انا نوريكم الكاس ديالها، كنت ظنيته صغير ولكن هو كبير. هانتو شوفوا، مازال ما جربتهاش، دابا ان شاء الله نجربوها مجموعين في فيديو لاحق ان شاء الله. هذه ديال الدراب ديال البيض، يعني واخا تكون عندك ماشينه كبيره يعني كتعاونك، هذه سهله الاستعمال. هذا ديال لاسوب، ولا ديال حتى هو ديال العصير، ولا لاسوب ولا عصير فواكه، ولا عجبني بزاف بزاف. اكسيون ما كانوش هاد المره، جابوا واحد سميتو شتو، هادو 3 في واحد. جابوا التمر، هاد التمر ما فيهش العلف، اول مره كنشوف انا التمر يتباع من غير نوى ديالو، هيا مكتوبه من غير نواه. وحتى الشريحه كنت كنجيبها معايا من المغرب، والتمر نجيبو من المغرب. دابا كلات الشريحه هنايا واخيرا. نتمنى تكون عجبتكم هاد المشتريات، وراه باقي في اكسيون هاد الشيء، الى ان شاء الله تمشيو وتشريو